السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. അൽഹംദുലില്ലാ. പ്രിയപ്പെട്ടവരെ, പരിശുദ്ധമായ അൽഫി സ്വലാത്ത് നമ്മുടെ ഉമ്മമാര് ഉപ്പമാര് ഒരുപാട് പേര് ഏറ്റെടുത്ത സ്വലാത്താണ്. ഈ പരിശുദ്ധമായ സ്വലാത്ത് ജുനൈദുൽ ബഗ്ദാദി തങ്ങൾ മഹാനവറുകൾ അവിടുന്ന് വലിയ മഹാനാണ്, ആരിഫാൻ, അവിടുന്ന് പതിവാക്കിയിരുന്ന സ്വലാത്താണ്. ഈ സ്വലാത്ത് ചൊല്ലാൻ നമ്മളൊക്കെ ഒരുപാട് ആഗ്രഹിച്ചു. ഉസ്താദ് ഒന്ന് ചൊല്ലാണെങ്കിൽ കൂടെ ചൊല്ലാൻ ഞങ്ങൾ റെഡിയാണ് എന്ന് പറഞ്ഞ് എല്ലാവരും തയ്യാറായിട്ട് നിൽക്കുന്ന ഒരു പ്രഗത്ഭമായ സ്വലാത്താണ്. ഈ സ്വലാത്ത് പതിവാക്കുന്നവരെ സംബന്ധിച്ചിടത്തോളം നാളെ ആഖിറത്തിൽ ഖബറിൽ നിന്ന് എണീറ്റ് വരുന്നത് മുഖം കണ്ടാൽ ആരും നോക്കും, തിളങ്ങി പ്രകാശിക്കുന്നത് പോലെ. ഈ പരിശുദ്ധമായ സ്വലാത്ത് പതിവാക്കിയാൽ വീടാത്ത കടങ്ങൾ വീടും, റിസ്ക് വിശാലമാകും, കച്ചവടം നന്നാകും, സാമ്പത്തിക വരുമാനം ഉണ്ടാകും, അത്ഭുതകരമായ രോഗശമനം ഉണ്ടാകും, തെറ്റുകൾ പൊറുക്കപ്പെടും. 55 കോടിയോളം നന്മ ചെയ്യുന്ന സ്വലാത്ത് ചൊല്ലുന്ന കൂലി ഈ സ്വലാത്ത് കൊണ്ട് കിട്ടും. അങ്ങനെ ഒരുപാട് ബെനിഫിറ്റ് ഔലിയാക്കളിലേക്ക്, നബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളുടെ റൂഹിലേക്ക്, അവിടത്തിലേക്ക് ചേർക്കപ്പെടുന്ന, ഒരുമിച്ച് കൂട്ടപ്പെടുന്ന സ്വലാത്താണ്. ഭയങ്കര ബെനിഫിറ്റാണ്. ഒരു വട്ടം ചൊല്ലിയാൽ തന്നെ വലിയ മഹാഭാഗ്യമാണ്. ആ സ്വലാത്താണ് നമുക്ക് ചൊല്ലാനുള്ളത്. അൽഹംദുലില്ലാ. അൽഫി സ്വലാത്ത്, സ്വലാത്തുൽ കുബറ, ഏറ്റവും പവറുള്ള സ്വലാത്ത്, വലിയ സ്വലാത്ത് എന്ന പേരുണ്ട്. ഈ സ്വലാത്ത് നമുക്ക് ചൊല്ലാം. എല്ലാവരും എൻ്റെ കൂടെ ഒരുമിച്ച് ചൊല്ലുക. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألف صلاة وألف سلام عليك يا رسول الله يا سيد المرسلين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد النبيين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد الصديقين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد الراكعين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد الساجدين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد القاعدين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد الذاكرين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد الشاهدين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد الأولين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيد الآخرين. ألف صلاة وألف سلام عليك يا رسول الله. ألف صلاة وألف سلام عليك يا سيدي يا نبي الله. ألف صلاة وألف سلام عليك يا حبيب الله. ألف صلاة وألف سلام عليك يا من أكرمه الله. ألف صلاة وألف سلام عليك يا من علمه الله. ألف صلاة وألف سلام عليك يا من شرفه الله. ألف صلاة وألف سلام عليك يا من أظهره الله.
ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من اختاره الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من صوره الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا عبد الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خير خلق الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم رسل الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سلطان الأنبياء. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا برهان الأصفياء. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مصطفى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا معلى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مجتبى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مزكى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مكي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مدني. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا قرشي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا هاشمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أبطحي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا زمزمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا تهامي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد ولد آدم. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أحمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا محمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا طه. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا ياسين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مدثر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب الكوثر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا شفيع يوم الحشر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب التاج. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب المعراج. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد المحسنين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الكونين والثقلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب النعلين.
ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا رسول الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا نبي الله إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا رسول الله يا سيد المرسلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد النبيين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الصديقين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الراكعين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الساجدين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد القاعدين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الذاكرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الشاهدين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الآخرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا رسول الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا نبي الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من أكرمه الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من علمه الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من شرفه الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من أظهره الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من اختاره الله.
ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من صوره الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا عبد الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خير خلق الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم رسل الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سلطان الأنبياء. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا برهان الأصفياء. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مصطفى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا معلى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مجتبى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مزكى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مكي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مدني. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا قرشي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا هاشمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أبطحي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا زمزمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا تهامي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد ولد آدم. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أحمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا محمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا طه. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا ياسين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مدثر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب الكوثر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا شفيع يوم الحشر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب التاج. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب المعراج. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد المحسنين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الكونين والثقلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب النعلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا نبي الله إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا رسول الله يا سيد المرسلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد النبيين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الصديقين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الراكعين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الساجدين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد القاعدين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الذاكرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الشاهدين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الآخرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا رسول الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا نبي الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من أكرمه الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من علمه الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من شرفه الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من أظهره الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من اختاره الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من صوره الله.
ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا عبد الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خير خلق الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم رسل الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سلطان الأنبياء. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا برهان الأصفياء. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مصطفى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا معلى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مجتبى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مزكى. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مكي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مدني. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا قرشي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا هاشمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أبطحي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا زمزمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا تهامي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أمي. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد ولد آدم. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أحمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا محمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا طه. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا ياسين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مدثر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب الكوثر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا شفيع يوم الحشر. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب التاج. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب المعراج. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد المحسنين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الكونين والثقلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب النعلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا نبي الله إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. അൽഹംദുലില്ലാഹി അൽഫ മറ. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വതആല അൽഫു അൽഫി സ്വലാത്ത് ചൊല്ലാൻ നമുക്ക് ഭാഗ്യം ചെയ്തതുപോലെ ഈ നാവ് കൊണ്ട് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് എന്ന് ഉറക്കെ ചൊല്ലി മരിക്കാനും അല്ലാഹു ഭാഗ്യം തരട്ടെ. നമ്മുടെ എല്ലാ പ്രശ്നങ്ങളും പരിഹരിക്കാൻ ഈ സ്വലാത്ത് കാരണമാക്കട്ടെ. എല്ലാ മുറാദും റബ്ബേ റഹ്മാനായ റബ്ബേ ഹാസിലാക്കണേ അല്ലാ. ഞങ്ങളുടെ കൂടെ ചൊല്ലി ഓതിയ എല്ലാ ഉമ്മ ഉപ്പമാർക്കും ഖൈർ കൊടുക്കണേ അല്ലാ. ഡെയിലി ഞങ്ങൾക്ക് മുടങ്ങാതെ ചൊല്ലാൻ ഈ മഹാഭാഗ്യം തുറന്നു നൽകണേ പടച്ചവനെ. അല്ലാഹു മുസ്ലിം സമുദായത്തെ ഇസ്സത്തിലാക്കണേ അല്ലാ. ഞങ്ങളുടെ എല്ലാ പരിപാടികളും കുടുംബജീവിതം, മക്കൾ, അല്ലാഹുവേ പടച്ചവനെ കച്ചവടം എല്ലാം നീ ഖൈറും ബറക്കത്തിലുമാക്കണേ അല്ലാ. ആമീൻ യാ റബ്ബൽ ആലമീൻ. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു.